ولا نستمر. أسمع الآن تغريد الطيور وبكل أنواعه، وهناك من الناس من يضعون شبكة ليحصلوا بها على هذه الطيور. لماذا لا يتركها حرة تعيش في أرض الله سبحانه وتعالى؟ ولماذا يريدون أن يستفيدوا من هذا المنظر ومن هذه الطبيعة مالا قليلا، فيبيعون بعض الطيور ما تسمى بركوتوس عندنا بثمن تقريبا 200,000 روبية. فهذا طبعا يعني يؤلمنا، لأن الجو ولأن الطبيعة ستزول بعد ذلك. وهل من إنسان يشعر بأهمية هذه الطبيعة لتستمر ويستفيد منها الأولاد؟ بارك الله فيكم.